ازيكم عاملين ايه؟ هتكلم معاكم النهارده عن جملة سمعتها من جده وهو بيتكلم عن حال أولاده وأحفاده. هو كان جاي بيعاني من اكتئاب وجاي يقول لي: دكتورة، هو أنا اللي غلط ولا الناس اللي غلط ولا مين اللي غلط فينا؟ قلت له: يعني ايه؟ قال لي: يعني فين قعدة الجمعة بتاعت اللمة؟ فين قعدة مش هقول لك ان احنا بناكل كل يوم مع بعض، والكلام ده خلص من زمان. إنه إحنا يبقى لينا وقت أكل مع بعض ووقت عشا مع بعض، لكن فين قعدة الجمعة؟ فين يوم الجمعة اللي كنت باصحى فيه باعمل الفطار وننزل نصلي الجمعة مع العيال اللي هم النهارده باباهات ومامهات بيناموا لغاية العصر في الجمعة، والست لوحدها في النادي، والعيال كل واحد قافل على نفسه اوضته، وبعدين يقولوا لي: تعالى يا بابا اقعد معانا. ما ببقاش طايقهم، حياتهم وحشة ونكد، ومن بره هلا هلا ومن جوه يعلم الله. من بره فسح وشاليه مش عارفة فين وعربية لكل مين وبياكلوا ايه وبيروحوا بالسوبر ماركت يطلعوا اكياس قد كده وي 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 وي. لكن تعالي اقعدي معاهم يوم واحد في البيت، والله ما تقدري. كل واحد فيهم قافل على نفسه، الراجل يصحى يشخط وينطر وينام تاني، الست قاعدة على الموبايل، مش عارفة الدادة بتعمل ايه وعارفة كل حاجة في البيت. وتعالى يا بابا اقعد معانا. اقعد مع مين فيكم؟ ما انتوا كل واحد فيكم في حتة. نلحق نفسنا يا جماعة، نلحق نفسنا. ومع الشات جي بي تي ومع الاي اي اللي عمال يطلع، وبعد شويه العيال هتتجوزوا وتخلف منه، ويعني احنا هنخش في ايام ما يعلم بها الا الله. يعني هنقول ايه؟ فاكرين لما كنا بنتكلم؟ فاكرين لما كنا بنقعد؟ فاكرين لما كنا بنقابل الناس ناس؟ يعني هنقول حاجات غريبه. فاكرين لما السما كانت فاضيه؟ ان شاء الله ربنا ما يوصلناش لكده، وده باراده ربنا سبحانه وتعالى. بس اللي ماسكين الموضوع ده ناويين على كده، ماشيين في السكه دي. فنلحق نمشي ضد التيار عشان التيار ما ياكلناش، عشان ما نتبلعش ونرجع نقول مش لاقيين نفسنا ولا لاقيين ولادنا. واحنا بقينا كده امتى يا دكتوره؟ وحصل ده فينا امتى؟ ما هو بيحصل فيكو من حاجات صغيره انتوا بتعتبروها عاديه. لما الحاجات دي بتتكون ويطلع عيل يشوفها بيبقى بيعتبر ان ده الطبيعي. يعني العيل اللي طلع دلوقتي الجد ده باباه قعد معاه يوم الجمعة، هو كان بيقعد مع باباه على الغدا كل يوم. الولد اللي هو النهارده حفيد هذا الجد شاف ايه؟ شاف بابا نايم وماما قاعدة على الموبايل وهو قافل على نفسه اوضته. هيعمل ايه مع اولاده بقى؟ ده لو عرف انهم ولاده اساسا يعني ما اعرفش هيعمل بيهم ايه بقى. فهنا احنا لازم ناخد بالنا ان الحاجات اللي احنا بنعتبرها عادية وزمن، مفيش حاجة اسمها زمن يا جماعة. في نفس الزمن ده في بيوت لو ما اتقابلتش كلهم عند ماما وبابا يوم الخميس ولا يوم الجمعة تقوم الدنيا ما تقعدش. في ناس عايشة في بيت عيلة طالعة نازلة طول النهار. في ناس لسه بتتلم في مصيف وبتقعد وبتتكلم. بلاش نعمم الزمن، والعيال بقوا كده والناس بقوا كده. انا لسه كنت في في بورسعيد، وعلى البحر. قلت الأطفال اللي في البحر دول بيصيفوا زي ما احنا صيفنا، بيلعبوا في الرملة ويركبوا العوامة ويستنوا الملاهي وياكلوا على المية، نفس اللي احنا كنا فيه. في نفس الوقت انت لما بتقعد مع مجموعة تانية تلاقيهم قاعدين لوحدهم. فين العيال دول؟ في مش عارفة ايه وفين ايه وراحوا فين وبتطروا فين ما انت عارفة بقى يا دكتورة الزمن ده والعيال دي. طب ما هو الزمن ده هو نفس الزمن اللي انا كنت فيه في بورسعيد، ما هو نفس الزمن بنفس الجيل. فالقصة مش قصة زمن، قصة بابا وماما بايظين، دماغهم باظت. هم نفسهم مش عارفين واجباتهم نحو ولادهم، هم نفسهم مش عارفين يعني ايه أسرة. هم فاهمين ان في واحدة اتجوزت واحد جابوا عيال كده وخلاص. لا، ده انت بتعمل مبادئ أسرية، ده انت بتعمل حميمية، ده انت بتعمل علاقة، ده انت بتعمل ونس، ده انت بتعمل نموذج يفكر بيه ويختار بيه ويحب على أساسه ويكره على أساسه. خد بالك. فيا جماعة مش هقول لكم كل يوم مع ان ده المفروض بصراحة، لكن هقول لكم لمة الأسبوع. لمة الأسبوع بالليل يوم الخميس
يوم الجمعة الصبح لازم نتلم، لازم الولد والبنت يحسوا إن دي أسرة، إن في حاجة اسمها أسرة، هتعوزوهم بعد كده مش هتلاقوهم. ما ترجعوش تقولوا بعد كده العيال مصلحجية والعيال زمانهم أخبر والعيال، ما حضرتك ما شفتهمش أساسا، ما قعدتش معاهم واتلميت، ما فرشتش لعبت، ما عملتش كوتشينه ودوري وشطرنج وبنك السعاده والحاجات دي. الحاجات دي ما بتبطلش يا جماعه، الحاجات دي بتتعمل علشان حاجه اسمها السوشياليزيشن، التنشئه الاجتماعيه. التنشئه الاجتماعيه دي من ضمن الخمس اساسيات للنمو النفسي. خشوا كده على اليوتيوب عندي هتلاقوا قائمة تشغيل اسمها التربية النفسية، فيها حاجة اسمها 5 أساسيات للنمو النفسي. هتلاقوا الخمسة دول منهم واحدة اسمها socialization، اللي هو التنشئة الاجتماعية، اللي هي أهمية الاجتماعات الاجتماعية دي بتخلي البني آدم اللي هو البابا والماما والخالة والجار والعمة والجد والتيتا، الحاجات دي مهمة للنمو النفسي. لو ما اتعملتش هتلاقي الطفل ده مش مظبوط نفسيا، متوحد مع نفسه كده، ملوش اصحاب، ملوش هوايات، قرفان من كل حاجه، مش راضي عن نفسه، ما عندوش ثقه في نفسه، مش عارف هو عايز ايه. كل ده مرتبط ببعضه، مرتبط ببعضه. نمو نفسي لازم يتعمل من ضمن الاسره علشان اقدر بعد كده اقول ان الطفل ده نفسيته عامله ازاي ولا وعيه الذاتي عامله ازاي. يا رب نكون استفدنا ويومكم